أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. وصفتنا لليوم هي كيف تقدروا تحضروا القراص بس بالدجاج. قبل ما نبلش بتحضيرها بدي أذكركم إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا دغري واعملوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. بمقلي بضيف بصل كبيرة مقطع شرحات، بضيف زيت أو زبدة ملعقة صغيرة، بقلبهم حتى يدبلوا شوي، وبضيف فليفلة حمراء مقطعة قطع صغيرة. من بعدها بضيف 200 جرام من الدجاج المقطع قطع صغيرة، وبرجع بضيف البهارات. بحط نص ملعقة صغيرة بهار أسود، نص ملعقة صغيرة سبع بهارات، ملعقة صغيرة من الملح، نص ملعقة صغيرة من فلفل الحر، وربع ملعقة صغيرة من القرفة. بحرك المكونات منيح مع بعضها حتى يبلش الدجاج يستوي، وبالأخير بضيف رشة سماق. من بعدها بطفي تحتها وهيك بتكون جاهزة الحشوة. بنتقل للكب بضيف 300 جرام من الدجاج المطحون، 270 جرام من البرغل، بصلة كبيرة مفرومة، نص ملعقة صغيرة من سبع بهارات، ربع ملعقة صغيرة من القرفة الناعمة، نص ملعقة صغيرة من البهار الأسود، ورشة جوز الطيب. بفركن منيح مع بعضهم، بحضر الصحن وبحط ورقة نايلون فوقه مثل ما نكون شايفين، وببلش جزء الحشوة على شكل كرات وبمدها بالصحن بالطريقة اللي شايفينها. من بعد ما مدها بحط تقريبا ملعقة من الحشوة اللي حضرناها، وبضيف جزء التاني من الحشوة بهالطريقة. بإيدي بكبسها منيح تيطلع معنا قراص بالآخر. في حال ما لحقتوا المكونات رح يكونوا موجودين عندكم بأسفل الفيديو. الجزء الثاني من الحشوة زدتله جوز ناي، لوز محمص، وصنوبر. فيكم ما تزيدوا قلوبات أبدا إذا مش عبالكم، بس أنا حبينا نجرب قدامكم ونزيد قلوبات. بالقرص الثاني رح نحضره مثل ما نكون شايفين بذات الطريقة، بس الحشوة رح تكون مع قلوبات، ومنحطهم بالصينية من بعد ما نكون دهناها بالزيت، ومنفوتها على الفرن. لازم يكون محميينه قبل. من بعد ما تحمر بنرجع منطلعها وندهنها بالزبدة أو بالسمنة مثل ما انتو بدكن، وهيك بتصير جاهزة للتقديم. بهالوقت رح يبين عندكم بالفيديو كيف تقدروا تحضروا الكبة بالصينية، وفيديو تاني كيف تقدروا تحضروا البيفتيك. فوتوا احضرون كمان رح يعجبكم كتير.